الرئيس السيسي لمدير النقد الدولي: الشعب له الدور الرئيسي في نجاح جهود عملية الإصلاح الاقتصادي. 1.446 تريليون جنيه زيادة في ودائع المصريين بالبنوك خلال عامين. الصور: الأهرامات تستقبل 150 شابا وفتاة من دول إفريقية وعربية. الخارجية تهيب بالمواطنين اتباع الطرق الرسمية للحصول على فرص عمل بالخارج. الداخلية توجه قوافل طبية لبورسعيد وسجون أبي زعبل ووادي النطرون. ب16 من يناير جولة الإعادة في الانتخابات البرلمانية بدائرة زفتة بين القصير والجحش. محافظ الإسكندرية يطلق مبادرة بإيدينا لتنظيف مساكن جنوب المتراس. الأهلي يكثف من تدريبات استعدادا لجيم الإثيوبي. أول قرار من جروس بعد الوصول إلى تشاد.